لازم يمشي يستخدم ده ولا يمشي يستخدم ده يا ابو فاضل انا مشي اشتغل يا خويا خويا من جلة الوالد خاتم بعد يا زينب قلنا يا عباس يا عباس يا عباس هذا يا ابو فاضل انا مشي اشتغل يا خويا خويا من جلة الوالد خاتم بعد يا زينب قلنا يا عباس يا عباس يا عباس هذا